اهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة شوف تيفي، ومرحبا بكم معنا في هذا المباشر جديد من مدينة الدار البيضاء، وبالضبط من منزل امي خدوج. اول خروج اعلامي لامي خدوج بعد اعتقال ود الشينويه ومشاكل اللي كاينه بين العائلتين. السلام عليكم. السلام وليدي، ديالي لاباس عليكم؟ شوية الله يسول عليك الخير والرباح. لاباس على فاطمة؟ لاباس على فاطمة، الله يكبر بلي كيسول على فاطمة والله ينصرهم والله يعاونهم. وانتم الناس سميتوها بعصابه، انا ما عنديش العصابة. دارت دار العصابة، انتم عندكم عصابة. لا وتتير عندك عصابة وجريتي على حبيبه. راه قال لك، قال لي كل كيمشي مع سيدو، تكوني زوينة راه الناس زوينين معاك، تكوني خايبة يهربوا عليك. واش حرشتوا عليهم شي؟ انا ما مشاليش باش غنحرش عليها، انا ما كنوضش فوق داك السداري، واللي بغى مرضي ياخذو. وكيفاش انت هاد الناس ولا هاد الانسانة ولا هاد المراة غتحرشوا تقول لها عيري شي روية ولا عيري بناتها وغادا تعايرهم؟ راه ما يمكنش، ما يمكنش. سي مول القضية هو اللي كيعايرنا، وتنقول ليه من هاد المنبر هذا تنقول ليه نهار تعايرني يا رضا راه غنمشي معاك للحبس. تنقول ليه غير في الضحك، يعني هادشي هذا message قلتيه شحال هذا، تنكونوا عا كنضحكوا وكيبغي ينقص. كنقول ليه شوف رضا دابا حنا ضاحكين، راه نهار تعايرنا بصح راه ما عندناش البوز، حنا راه غنمشيو للحبس، الله شاهدا عليا. وتيقول لي والله جات فيكم النوبة باش نعايركم. ها هو عايرنا، احنا مشينا مع الحبس وانتي ما عندك دخل، انتي ما غادي يحشم منك. تنهيه كون بغيتي تنهيه كون راك نهيتيه، راه 8 شهور حنا كناكلوا في المعيور، 8 شهور. علاش دخلتي؟ علاش دخلتي؟ كيقولوا العرب دخلتي حمارك القافلة. علاش؟ انتي بقاي دلالة الخير، لا اخوكم ولا بنتي. انسان عنده عائلات من برا، خلي عائلة الحباب. حنا ما بقاش عندنا عائلة وحده، حنا عندنا ثاني عائلة. كاين الناس ما تنعرفوهمش كيسلموا عليا يقول لي كي دايرة بنتك، نقول لها ندفعها، ما يمكنش. ها؟ ما كتخواش داري. اليوم 6 ايام ما كنعس لا ليل لا نهار. الحباب وها انتم جيتوا على غفلة ودوروا عينيكم وباقي الناس كتجي. تنقرش بنتي، دخلوا احبابي وصحابي، ما دخلوش جيراني. انا مجاوره مع 70 ديال البشر عندي في الدرب. لا ما عرفتوش غادي يوقع. تتوقع من الناس اللي قراب ليا، ما توقعش ليا من البراني. البراني والله عمره ما اذاني، الا توقع ليا من الناس ديالي حبابي. ودابا بنتي راه في الحبس وما تعذرتش. علاش عطيتوها مانطا؟ علاش عطيتوها كاشه؟ علاش كتدخلوا لها الماكلة؟ واه فاطمة كاع محككم هاد الحكة كاملة. ياو فاطمة كاع واصله لهاد الشيء كله معاكم اختي. علاش؟ وحنا كاع مجبودين، حنا كاع كنطلعوا نهودوا. والله ياخذ الحق ولا هذاك السيد اللي ما عندوش اللي يدخل ليه حتى تمره للحبس. هما بنتي لا عيا واحد غادي يمشي واحد. هو كان باغي يتصالح معاهم، كان باغي يتصالح، ويني الحكام من الدريات الصغار ما خلاوش يتصالح. توصلنا هاد المصر كاملة، الدريات هما اللي ولاو كيحكموا دابا، ما كيحكموش الكبار. انا عندي 70 عام في عمري وعندي ولادي رجاله، الصغير عنده 40 عام، الصغير فيهم لا طالع في 40 عام. واش غير نتوما جيتو في الطريق؟ وهاكا هادشي اللي كاين. جبدوا ملفات كبار. هادشي هذوك الملفات ما كان بيناتهم غير السبه، هذيك غير السبه ديالنا حنا. هما الملفات جابدينهم ماليهم، انا ما عندي عليهم حتى دخل. الناس داروا شكايات، انا ما كنعرف، انا الله اعلم هذوك الناس انا ما عارفاهم. واخا الدريه مسكينه ما قالت عقل كتقول راه حرشوهم، انا ما عارفاش داك الملف اللي غنحرش عليه، وما عارفاش داكشي ما داخلش ليا دماغي، وانا ما نمشي مثله. انا ما كنمشي للامارات، ما كنمشي للسعودية، ما كنمشي حتى لشي بلاصة، حدي حد مبروكه باش غنعرف هذاك الشيء اللي واقع. كنت كنمشي عنده كيجبد يتحدث معايا كيوريني، ما هادشي ما عنديش دخل به. حنا السلام عليك السلام، كنجمعوا كنضحكوا كنلعبوا. توقعت هاد الواقعة الله يفك الزغبه من العجينة. حنا ما عنديش دخل في هاد الشيء وما كنعرف عليه والو، لا انا لا ولادي لا بناتي، كنعرف حتى شي حاجة على هادشي. فاطمة راه ما عندهاش حتى ال passeport، فاطمة ال passeport ديالها ما مصوباش. دارنا جوج محامين على فاطمة واحباب الله، ما عاطين فيهم حتى شي ريال، احباب الله. بغاو فاطمة يهضروا عليها، نقول لهم ما تهضروش، مرت الراجل وقال لها غنفعل لك ونترك لك، وما بغاناش نضربوا معاهم في المحكمة. هما باغي يضحاو بالعربية، باقي زايدين فيه وباغي يضحاو، وبشي بلاد ما يقلب على ما يضحى. انا ما عندهم علاش يضحاو عليا. انا كون باغي هاد المشاكل وباغي هاد المضاربة ما نمشوش على الخاوي، كون مشينا على العامر كون تقاتلنا، كون حماد شد محمد وكل شيء يمشي للبلاد. حنا ما بغيناش نضاربوا، حنا والله ما بغينا نضاربوا. انا حاكمه على ولادي، اما يغلبونيش ولادي. تي غالبينك بناتك، مرا بكرامتك. ديري لي دوا الخميره، عارفين صالحتك فين، عارفين المصلحة ديالك انت فين كاينه، نحدوه. وعيب عليك الا ما حديتوش. انا عندي الولاد والدين ولادهم راهم عندهم 20 عام الواحد، ولا ما حديتوش تقطع لي راسي، تقطع لي عنقي. شفتي فاطمة؟ شتها زوينة فاطمة، والله يعمرها دار فاطمة، وتابعين الحباب وعند رضات الوالدين، الله يرضي عليها، انا راضية عليها دنيا واخره. بغيت الشوكة ما تدقها. قالت لي امي ما ديري في راسك والو، انا راه كندوز القسم ديالنا، راني مع الناس، انا دايرة بالها معايا، خايفة اني انا نمرض. تنقول انا ديني هاني دابا، انا مقويه راسي وواقفه معاك. غير هي بنادم ويشوف معاك الناس وغير منك، تعالوا ندير في شوف كيف، دوي على همك، دوي منشي على راسك، دوي على مشاكلكم، خلي عصابة ولا ما عصابة. راه حباب الله سمعوكم مضاربين حنا وانتم تبعونا كاملين، راه ما تبعونيش غير انا، الناس اللي كيعرفوكم ما انتم تابعينكم، ما تابعينيش غير هذيك راه بنتو ديال اللي دايعه معاهم من الرباط هكا هكا، كنقول لهم راه بنتو، وهما معنا الناس الشهود كيعرفوا هذا الشيء، هما معنا هنا. دايع بك الرباط عشية سكت لي القلب مات، قالوا يا الناس هي السبب، قلت لهم السبب ديال الله، ماشي هي اللي كتقتل، عمرني ما فتك توصلتك لدارك، ها بلاصتك، بلاصة راجلك، بلاصة بناتك، كنحرق في يدي وكنعطيك تاكلي، انت ما راعيتي حتى الحاجة كاع. واخا فاطمة تكون، واخا تكون فاطمة كاع كافره بالله قتاله، ديري على وجه القبر وديري على وجهي انا اللي كترد عليا بالزوتي ناشفة. خلي فاطمة ما مزياناش، عصام ما مزيانش، عبد العالي ما مزيانش، انا مزيانه. انا عمرني ما فتك، كتقول يا امي تنقول لك نعم قدام الغادي والبادي. لا ما بغيتش نوصل مع هذا المصر، وانا هي وصلت راسي. اش غنقول؟ ما عندي ما نقول. دابا كي غنديروا لها تسامح شي في الحبس. انا ملي ولات بنتي في عكاشة غنغامر، خلاها تكمل على طريق الشينويه. بنتي خلاها تمشي للحبس على طريق الشينويه ولد الشينويه. راجل راه كيقدر مسكين، قال لك انا ما عندي مرتي ما ندير لها، مرتي راه راجل، وليدات راه حنا مصبرينهم وشاده مخالتهم، ايوا صافي. واش اللي يبغى يتحارب معاك تقول لي ما تحاربش، باغي يتحارب معاك راه كي اليوم كي غدا. دابا نقول لك واحد الكلمة وما تكذبني يا وليدي، رانا قد والديكم، انا راه 70 عام، راه نقدر انا ويكونوا ولادي قدكم. علاش يجي عندي الانسان وتحلفي عليه تقول لي مشيتي عند دار عباس؟ انا ما نديرهاش. كيجيو عندي ناس انا تنقول لي غادي عند فين، نقول لهم الله يسهل عليكم وليدي، سيروا بحال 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 تما بحال تما. وتكوني عندك الدماغ وتخدمي بدماغك، قلتي انت بنت البلاد، ماشي بنت البلاد. دابا كاع الناس تعاديتي معاهم، صيفطتي من البارح صيفطت لهم message اللي يمشي لدار عباس ما يجيش عندي. هاد الناس بغا يخرجوا يمشيو عندك، ما نحبسهمش انا، لا انت راك مادية في ولدك. انا كاع ما خليهم، بغاو غير يشوفوها، بغاو غير يعاونوني ويعاونوها، بغاو يوقفوا معايا يطلعوا عليا ويطلعوا عليها. هاد الناس تا هما كيقسموا معايا الضرورة، تا هما كيونسوني. كون كنت بوحدي غنبقى نبكي على بنتي، سمعت يا ولدي؟ هي تي غتبقى تبكي على ولدها. حنا هذاك الشيء جاو عندنا حبابنا عديو عندها، اللي جاو عندنا من هنا وغيمشيو عندها يمشيو عندها. هي لا كانوا عندها وجاو عندي ما تخاصمش الناس، تقول لي ما تمشيوش عندها، ما تمشيوش لدار عباس. ودار عباس ولاو يهود، ياك دار عباس انت دخلتي ليهم، ياك دار عباس انت طليتي عليهم، ياك دار عباس جيتي بركتي عندهم، ياك انت قلتي لي امي راه ما كنعرفش مبروكه، انت اللي جبتيني ليها. عمر مبروكه ما تنعرفها، فمك قلتي لي مبروكه سيدي عثمان، عمرني ما قصدت، انا راه بنت المدينة. قلت لك والله تدخلي المبروكه، بغيتي دار في مبروكه الشينويه تديريها، وخرجتي من هاد الزاوية بدارك، هاد الزاوية خرجتي بدارك. انا دابا كندوي معاكم والناس اللي حاضرين راهم عارفين، هما كاينين ما غاديش يقدروا يهضروا في هاد الشيء، والسماسريه اللي حاضرين حاضرين. باش تقولي لي ما درتي معايا والو، ماشي مشكل. دابا الله يرحم لك الوالدين، حيدي كلمة العصابة، راه ما حناش عصابة، راه حنا ناس، ولادنا ناس ومربين ولادنا، ولادنا داخلين سوق روسهم، ما عندهمش نهار ديال السجن، ما عندهمش نهار ديال الحبس، وماشي عصابة. بغيتي 30 شاد نعطيك 40، وحنا بنيتي كل يشد تيقارو وكل يشد شغلو. ياك نهضر المخزن، ايوا صافي نهضر المخزن. حنا ما باغيش تنازلات، حنا ما بغينا تنازلات، ما قلنا لك ديري لنا التنازلات. حنا راه في الحبس، حنا شتي التنازل يا بنتي اللي غنخاف عليها راه في الحبس. كون هودتي لي على راجل نقول راجل، هودت بنتي اللي باغا، انت باغا بنتي، انت تتقولي والله تنهودك. ايوا صافي هي هودت، بالا ماتت وراه باقا واقفة معايا. كون ما تكرات فين توديك الطعام والحفالي واقفة ونساها. لا دابا بنتي باقا حيه، بنتي كدوي معايا الصباح والعشيه باقا حيه. وانت يا فاطمة ما بغيت ديك النهار انتحرت قدامك. ما بقاتش فيك. ديك النهار قالت فرقيني، انتحرت دينا للسبيطار قدامك، وباقا زايدة في طويلها تعاودتيها معاه ثاني. واش هاد فاطمة نقتلوها نحيدوها من الطريق؟ راه راجل بولاد، انا ما مضدش معاك. فاطمة عندها وليداتها، عندها راجل اللي حاضيها، علاش تديرها معاها بحال هكا؟ ما بغيتش. قول خرجي من رنتك وقول ليها علاش دايرة معاها، وسيري ربي بنياتك، وسيري دخلي سوق راسك وخرجي طريق على دار عباس. راه ما بلا ما نقول لك واحد الكلمة اخرى صافي. والله يرجع لك مولدي سعيد. انا قبيلة بغيت نجاوبك على الكلمة اللي قالت الدريه ديال العصابة، وما انا ما بغاش ندوي، راه جاو عندي ناس ما باغاش نهضر، وما عندي ما غنفيد بهاد الهضرة. الله يرجع لك، الله يحفظك.